وها هي الحياة مرة أخرى تعلمنا درسا، وما أقساه من درس يأتي على هيئة فقدان لأعز إنسان. عندما أتعلم منه معنى جديد للوجود يغرس في قيم، يبني مبادئ، أول معلم وأول قدوة وأول طريق، أول مرشد وأول شمعة وأول شراع. الدرب أصبح موحش وعواصف الذكريات مدمرة، لكنني سأستمر. من كان لوجوده معنى فلرحيله أثر كبير، جرح، نقص، حاجة. فدرس اليوم كان متوقعا بحضوره، لكنه كان مفاجئا بتوقيته وتأثيره. وعزائي بأني سأعود سريعا لنكمل المسير، فالحزن إن طال فلن يكون لمجيء الدرس معنا. لن أفسد عليكم أيامكم، نحن برغم الألم ما زلنا أقوياء، ولن نرضى أن نكون بأقل من ذلك. فقد علمني أبي السير مبتسما، حتى وإن سرت على الجمر حافي القدمين. ما أروعك، ما أبهاك، ما أجملك. جاءتني ليلة أمس في أحلامي، هناك وانظر إلى السماء، أمي كانت متشوقة متلهفة لرؤياك. لم أعرف إنك ستستجيب للقياها سريعا وترحل تاركا دموعا تنهار باكية على فراقك. فلتهنئي يا أمي حبيبتي. أما أنا سأبقى على العهد قويا مهما حصل، أتعلم من الدرس، أكافح، أعمل، أصل إلى كل الأهداف التي كنت أخبركم بها سابقا. وسأنتظركما في أحلامي، وسلام عليكم وعلينا وعلى تلك النجمتان اللامعتان في السماء.